السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة بلاي ليست الغوريثم. هاد الحلقة ان شاء الله غادي نشوفو فيها لا غوشيرش دون ان طابلو. لا غوشيرش دون ان طابلو غادي نحتاجو، حنا غادي نكتبو الالغوريثم دابا. شنو غادي نحتاجو؟ فاريابل، لا طاي دو طابلو، هادو جوج يعني. غادي نحتاجو لي فاريابل، غادي نحتاجو فيهم لا طاي دو طابلو، غادي نحتاجو لا فالور ريشيرشي، ان كونتور اي اكسيتيرا. فاريابل، فالور ريشيرشي، كونتور اي، لا طاي دو طابلو اونتيير. لحد الان هادشي اللي عندنا. ديبي، شنو غنقولو ليه؟ écrire donner la taille de tableau. Donner la taille de tableau. Lire la taille. Lire T. نديكلاريو طابلو غادي نسميوه تي مثلا، غادي نديرو فيه ديك لا طاي اللي تيزات اونتيير. اشنو غادي نقولو ليه دابا غنقولو ليه عمر لينا الطابلو بور اي الون دو واحد ار تي فار écrire كاز. هادشي راه سبق لينا درناه، غير كنعاودو فيه. كاز غدير هكا، غتسد لي الدوبل كود. انا كيتكتبو عندي هكا، غتسد دوبل كود وغدير فيرغيل اي باش دير كاز واحد، كاز جوج، كاز ثلاثة، كاز ربعة، كتعطي الفالور دو اي. ليغ، شنو ندير؟ ليغ تي دو اي، تي دو اي فان بور. عمرنا الطابلو. دابا شنو خاصنا؟ لا فالور ا غوشيرشي، écrire donner la valeur recherchée. donner la valeur recherchée. lire var la valeur recherchée. دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو واحد الفاريابل شين، نرجعو نديكلاريوه هنا. فاريابل تخوفي، نديرو فيها تخوف، نديرو ونسميوها شين. انا نوريكم لاش كتلاقى هاد الفاريابل اللي شنو دابا غادي نديرو. انيسياليزيو هاد الفاريابل هادي اللي درنا هنا. غنديرو بعدا واحد الفاريابل اخرى جي، سميها اللي بغيتي جي. غنديرو تخوفي reçoit faux. trouve reçoit faux. والجي غادي نانيسياليزيوها حتى هي بواحد. حنا بغينا هاديك الفالور نلقاو لها لا بوزيسيون. الجي غتمثل لينا لا بوزيسيون. انا نوريكم كيفاش. من غنديرو طونكو، غنستعملو لا بوكل طونكو شنو تقولي؟ طونكو ما حد اي غدير بعدا ما حد تخوف باقا فيها فو، ما حد تخوف ايكالا فو اي جي اصغر من او تساوي ان. انا نشرح لكم هذه، نكتبها بعدا نشرح. ما حد تخوف ايكا فو، تخوف فو باقا فيها هادي، دونك ما غيدخلش لينا لهاد لي زانستركسيون اللي غنكتبو دابا حنا. هادي ساهله. جي ما حد جي اصغر من او تساوي ان شناهي؟ هي لا طاي ديال الطابلو. والجي غادا تبقى تانكريمونطا بواحد. حنا غنديروها هنا الجي حنا غنديروها جي غوسوا جي بلوس ان، يعني جي غتولي فيها واحد، جي جوج، جي ثلاثة، جي ربعة، جي خمسة، جي ستة، حتى الان. من غتولي كبر من ان دونك راه ساهله من الطابلو، راه قلب الطابلو كامل.
نديرو طونكو تخوف ايكال ا فون سي نستعملو كونديسيون سي تي دو جي، حيت حنا هنا استعملنا هنا سي تي دو جي ايكال لا فالور ا ريشيرشي. ولكن بلاتي غنحتاجو بوكل بعدا. لا ما غنحتاجوش بوكل. سي تي دو جي كتساوي لا فالور ريشيرشي. الوغ كوا الوغ هنا كانت فيها فو، دابا غتولي تخوف، غتولي فيها تخوف غوسوا فغي، يعني راه لقاه مين لقاه ولات فيها فغي صافي عادي. هادي مين لقاه غادا تولي فيها فغي فانسي. دابا لقاه فانسي جي غوسوا جي بلس ان. هادي اللي قلت لكم دابا فاش غيدخل هنا. دابا هو دخل هنا جا هنا تي دو جي لقاها كاع ما كتساوي لا فالور ريشيرشي، غيزيد جي بواحد، غيعاود يجي هنا غيعاود يتحقق من طونكو. جي شحال ولات فيها؟ جوج. جوج والصغر من هادي غيتحقق، نعتبرو لقاها باقا صحيحة باقا صغر منا، غيجي يدخل هنا عاوتاني إلا لقاتو خالف غيجي يزيد بواحد وهكذا. نفترضو أنه لقا هادي صحيحة تي دو جي مثلا، حنا كنقلبو على 20 وهنا لقا 20 كتساوي 20، غيدخل هنا تخوفها تولي فغي. فاش غيجي هنا غيزيد بواحد عادي، يرجع هنا حنا عطيناه تخوف فيها فو، ولكن هي راه تبدلات هنا ولات فيها فغي، دونك غادي يخرج. غنزيدو هنا بعدا واحد بوزيسيون غوسوا جي. دابا مثلا هنا فاش لقاها كتساوي 20 ديك لا فالور اللي كنقلبو عليها تخوفها تولي فيها فغي. و بوزيسيون فين لقى داك لا فالور غادي تولي فيها جي، بحال الجي هنا تزادت بجوج طلعنا جيتي هنا تي دو جوج كتساوي فغي، تتساوي لا فالور ريشيرشي لقاها صحيحة، بوزيسيون هي جوج وتخوفي فيها فغي. دونك ما عندنا هنا حتى اشكال. فان طونكو غا شوية الخاطر تفهم. فان طونكو دابا هنا اشنو غادي نديرو؟ قلنا دخو بابا غنديرو هنا واحد لا كونديسيون سي اشنو؟ سي إلا تخوف ايكالا فو. إلا تخوف اسيدي بقات فيها فو من عندك ساهلة هادي. إلا هاد تخوف أنا نبدلها الكولور، إلا هاد تخوف بقات فيها فو يعني راه مدخلتش هنا، يعني راه هادي ملقاهاش. إلا ملقاهاش اشنو؟ سي تخوف ايكالا فو. الوغ كوا إكريغ افيشي لي واحد الميساج لا فالور recherchée introuvable ولا pas existe ou n'existe pas اللي عجبكم. سينو شنو كتقول هاد سينو؟ شنو كتقول لك؟ كتقول لك الا هنا سينو هي العكس ديال سي، كانت فيها فوق دابا ولات فيها فغي. سينو يعني الا كانت فيها فغي، الا كانت فيها فغي عاودتها غادير لي اكرير، غدير لي اكريغ. اشنو اكريغ لا فالور ريشيرشي، غدير لي لا فالور rechercher et trouver dans la position. اش من بوزيسيون قلنا؟ غنسدو هادي باش ما يكتبش لينا بوز. الا درنا دون لا بوزيسيون كتبنا ليها بوز هادي هاي حنا كنعاد بصافي. الا كتبنا هاد بوز غادا تطلع، كتبنا اليوم غتطلع. الا درنا بوز بحال دونك شنو غنديرو؟ غنسدو لي دوبل كود فيرغيل بوز باش يعطينا الفالور اللي كاينه في بوز. بحال بوز فيها جوج، لا فالور ريشيرشي اي تروفي دون لا بوزيسيون 2. هادشي اللي كاين. فان سي فان
غير حاولوا تركزوا معها شويه، راه غادي تبان لكم راه ساهله، وحاولوا تعاودوها مزيان. الحلقه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا فيها لو تري دان طابلو. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies.